السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتنا جالسين خير جرتنا ساعتين كوني أهم أويت كنا قال لكم كأياب بدو قالوا جسم كن أو كنتان أو أجرا كنتان أدونا مقبضي عرفتي شيء قال ما يبتدا ينانجت هيدا بيدني قال جل هركان جل عندي مالي هركان كبيتي مالف يابتا نانجريا مرة ثاني بكنا ميلان ديما كت أدولال كم يوم أجرت سيدنا مسأتي كنا والله إيه هنا كوتي أوفن كلها نرى قراتشته وفي دالة دفك أوركانجا شود نرى قراتش سيجر مالفي جروم بيام باتشودا كنا أم قال يلا ديم جرا أدوني مو أكيد بداتنا مدفستي أكيد بداتنا مو است وفنك يكون أما نجاه ويا تيوم ميشرا كورسانو هنا جاك جابا كنا تجاه مال تجيسه هركا دفكا والله أنا كسيتي باقي جراتن سنلي ثاني هو بقى سبسكرايب كرا بقاش إيش جريني بدو كنا كاتوان تيفي أنا ما كانوا جراچو جرو يكون مترّا كده سو كنا جبّو جرو أكنا ما أبصي جراچو جرو إيش بلي سبسكرايب ناقرا أنا اللي جاتو يوتيوب بتلاقوا بربادوان تيفي أكل من ما تبي يوتيوب أكنا برودة يوتيوب بتلاقي فتاج جو بربادا وياتو فتاج جديد بونولو إن شاء الله سنفو سبسكرايب كجون دعتنا جريني هي كنا ولين